السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هنركب في رينو 2009 شاشة 9 بوصة بدل الكاسيت العادي. وادي الكاسيت اللي عادي اهو، وادي الفريم اللي كان راكب عليه. طبعا مينفعش يركب عليه 9 بوصة، وفوق التكييف وتحتيه مفتاح الانتظار والازاز. يعني صعبة كمان تركب ال9 بوصة. هتركب ازاي بقى؟ دي بتاعتي انا. ودي الشاشة اللي هتركب، شاشة دبل بيز 3008. الحاجة العدلة هي اللي بنعرضها عليكم، والوحشة مش بنعرضها عشان محدش يزعل. يعني منقولش دي وحشة، لا، احنا مش بنعرضها خالص. تمام. نطلع كده مع بعضنا الشاشة. شاشة 9 بوصة دبل بيز 3008. دي عادية مش اندرويد. الريزولوشن الصورة بتاعها حلو، وبتشغل ميرور لينك. ممكن تشغل من عليها اي حاجة بدل الاندرويد، لانها ارخص شوية. الاندرويد يبتدي من 3600 اللي هي تشتغل معاك عادي. الاندرويد دي ب2200. شغل ميرور لينك من الموبايل عليها كأنها بالظبط اندرويد. يعني تشغل GPS تعرضه على الشاشة على طول، تشغل فيديو، تشغل اي حاجة تعرضها على الشاشة، يبقى اندرويد. وده الضمان لمدة سنة. ومعانا الكتالوج اهو، الكتالوج اهو. تمام. هركب مكان الكاسيت الصغير ده كاسيت شاشة 9 بوصة. المفروض ما يقفلش على التكييف، ولا مفتاح انتظار، ولا زراير الازاز. يعني صعبة، بس ان شاء الله مش معنا مش صعبة بإذن الله. تمام. بعد ما ركبنا اهو الشاشة، شايفين الجمال؟ انت بتحاول الطابلو اهو، ولا مضايق حاجة لا فوق ولا تحت، وسعرها معقول، احسن من الكاسيت العادي 100 مرة. وميرور لينك اهو. تمام. وده الميرور لينك شغال، ومشغلين اليوتيوب من الموبايل اهو، وبنعرض على الشاشة. يعني كأن شاشة اندرويد، بس انت بتشغل الموبايل. فرق بينه وبين الاندرويد ان انت بتشغل من الشاشة مش من الموبايل، ومساحة داخلية ورام اعلى وحاجات تانية يعني. بس اللي معاه امكانيات هو اللي بيجيب. ما معاك شهادة رخيص وامكانياته كويسة. تمام. وعايز الصوت بتاعه قوي، يعني ممكن يشتغل على الصوت. تمام اهو. ومشغلين فيديو. وادي الشاشة بعد ما ركبت اهي. مفيش اي غلطات، ومفيش اي اعاقة لاي زرار ولا اي حاجة، ولا التكييف حتى ولا الهوايات. اهو كله شغال تمام. الانتظار اهو شغال، مفيهوش اي مشاكل. تمام. احنا لما بنيجي نفتح الكاسيت بيطلع لنا صورة الكلمة بتاعة الجهاز الدبل بيز. تمام. هوريكم دلوقتي هنعمل ايه. بصوا يا جماعة، وما نفتح دبل بيز، لا، احنا عايزين نعمل علامة العربية اللي هي رينو دي. تمام. هوريكم ازاي نعملها. هنخش على السيتنج، على الضبط، نكتب ندوس على النظام، اشعارات، نكتب 6556، ده الباسورد، وندوس علامة الرينو ونطلع برا. تمام. هنقفل الكاسيت، نفتح تاني، تظهر لنا علامة الرينو. يعني انت الكاسيت بتاع العربية رسمي كده اهو. نفتح تلاقي علامة الرينو كده، العلامة ظاهرة اهي. وطبعا البلوتوث شغال تمام، موسيقى، وتنزل الاسامي وتتصل من تمام. وبعد ما شغلنا البلوتوث وكل حاجة، هنشغل
الجي بي اس من الموبايل يعرض على الشاشة، عشان اللي معهوش امكانية يجيب الاندرويد يجيب ده ويعرض شاشة الموبايل على شاشة الكاسيت. يبقى انت معاك جي بي اس على الموبايل، على الكاسيت اهو، مش على الموبايل. تمام. وتوفر تمن الاندرويد عن طريق الكابل اهو، الكابل تحت اهو، شغل مانو لينك وتفتح جي بي اس كده. احنا بنشغل الجي بي اس اهو. هنجيب المابس او المابس، تلف تعمل تدوير في الموبايل، تبقى صورة بالعرض بكامل الشاشة اهو كده. احنا شغلنا الجي بي اس اهو، شغال تمام. شايفين الجهاز شغال ازاي ومتقفل صح، والشاشة راجعة ورا على الفريم مظبوط، مفيش اي عقل اي حاجة من الزرار او التكييف، والفيديو شغال تمام. ومعانا صاحب عربية. ازيك يا عم محمد؟ ايه الاخبار يا حبيبي، عامل ايه؟ لا بصراحة هي الشاشة جامدة، هي ما كانش ينفع اساسا يركب على العربية دي الشاشة. ايوه يعني جربت كذا شاشة عليها وما ينفعش، وعم حماده هو اللي اقترح على فكرة عليا الشاشة دي التسعة بوصة. التسعة بوصة دي اساسا يعني بصراحة اما شغلنا حتى الجي بي اس وكذا حاجة على الموبايل مظبوطة 100%، يعني ما فيهاش ولا غلطة حرفيا. بصراحة ايديه تتلف في حرير حرفيا، حبيبي طبعا ايديه تتلف في حرير. مبروك عليك الشاشة. الله يبارك فيك. وكفايه اللي انا تعبتك ده، انت سهران معايا لحد دلوقتي والله. حبيبي الله يخليك يا عم حماده. دي كانت الشاشة 9 بوصة في رينو 2009. كان معكم حمادة دي جي.